السلام عليكم البنات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير يا ربي. نبداو الفيديو تاعنا بالصلاة والسلام على خير الانام سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. كي راكم البنات؟ كي راهم ما عز عليكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. هذا روتين نتاع نهار الجمعة. كنت درت اطعمه والحال قلت صاي الحال راه يسخن، قلت صاي ما بقى طعيمه، نديرو سفه ولا نديرو المعاش باللبن. هيا الساعة عاود ولا الحال برد. لهنا هاد الجلبانات هادو من الارض، من ارضنا يعني من ارض تاع با، كانوا قلعوا شوية ايا وزفطولي. لهنا كما راكم تشوفوا الجو كيفاش راه داير. اما لا كنت كي شفت شوية هكا السخانه وكاع، هي قلت نغسل هاد الكوفيرتا تاع راسي عفوا، نغسلهم في الماشينه. شايفين القش تاع البز، الصوالح تاع البز في الساعة يتوسخوا، يا قلت نديرها هكا في الماشينه، مداري نديرهم غير هكا في الماشينه نغسلهم خفيف ظريف. المهم البنات، شكرا بزاف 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 على التعليقات نتاعكم الايجابية، شكرا بزاف اللي دخلوا لقناتي. على بالي بلي كانوا يتبعوني بزاف خواتات، والثاني اللي كنت نلقاهم راني عادة كي لقيت واحد المراة مسكينه ما شاء الله عليها، حتى هي زيدت معايا في السبيطار، قالت لي كنتي وقيله كنتي هذاك النهار خارجه وكاع، ما شاء الله تكون لهنايا وين نسكن. انسانه ما شاء الله، يعني قال لك سماهم على وجوههم، من وجه نتاعها تبان منورة، ربي يبارك لها في صحتها وفي وليداتها وكاع. وثاني دعات لي مسكينه في مسابقة الاساتذة، ربي يحفظها ان شاء الله، وربي ينجحنا وينجح كامل الواحد اللي راه باغي يسعى في هذه الارض. المهم البنات، اللي هنا البنات كنت خملت الشومبرا، هاد الكوفيرتا زعما كنت باغية نرفدهم، هذاك الكوات كنت جبدته باش نغسله. هيا كي شفت الحالة راها هكا، هي قلت هي خلي عليا حتى المرة الجاية ونرفدهم هادوك الكوفيرتات. العام اللي فات في الحق لقيت ميمتي ربي يحفظها لي ويعطي لها الصحة نتاعها ويطول لي ان شاء الله في عمرها. في الحق نتلاقاها في كل الاخر، غسلت المسكينة الكوفيرتات كنت enceinte، قلت لها ما غيخليهم بحار عليهم، قالت لي بردي، قالت لي الكوفيرتات، قالت لي في السعيه الاخر. غسلت المسكينة كاع الكوفيرتات وكاع les couettes، وبلا ما لقيتها تاني كي بنت لنا مسكينه جات لهنايا كلشي كايطاته، ربي يحفظها لي ويعطي لها صحتها ان شاء الله، ويحفظ ميماتكم واللي ماتوا ربي يرحمهم ان شاء الله. كما كنتوا تشوفوا ليها البنات هذاك البراكع كتني، كما واحد الاخت قالت لي انايا الكرانيتو، ندمت اللي قلعته ودرت في بلاصته ال dalle de sol. هنا يا اختي هذا هو الكرانيطو اللي عندي، هذا هو، شوفوا كيفاش ولا لي حاله ما يسوى ما يصلح. شوفوا كيما في هاد la chambre، مشيت درت هذاك GV Power Gel وكنا حالينه، كان حاله راجلي وقيله بنهار ولا يومين كنخدم به، انا كي خدمت به شوفوا كيفاش ولا لي ما يسوى ما يصلح. هذا البرا كاع غير منه، هو في الحق مليح زعما ينقي غاية وكاع، بصح كي تحلية خاص تخدمي به هذاك النهار، ما تخليهش يعني من بعد عاود تولي تخدمي به، خدمي به هذاك النهار. المهم قلت لها نهار اللي يكون الحال صاحي وسخون خرج الوليدات ديهم للكراج ولا للبيت اللي منهيها، وانايا خاطش الريحة تاع ال produit اللي نخدم به قاهرة، قلت له نقي الدار. راكو شايفين هذوك البراكاع ياك شغل اللي يشوفهم يبانوا لهم وسخ، بصح هو والله ما وسخ. المهم البنات كنت في الفيديو السابق قلت لهم اني نخدم واحد ال sac، وهذا ال sac تعرفوا واش خدمته وعاودت هذا الموديل جديد jamais خدمته. شوفوا كيفاش يجي cute، يجي شباب ما شاء الله. شوفوا الرفده نتاعها تاني كاش تجي شابه. هاد ال sac يجي 18 سنتيم وكاين 20 سنتيم، دوك ان شاء الله نخدم 20 سنتيم ونوريه لكم. بالنسبة لاختي اللي قالت لي بلي انت خياطة، انا ماشي خياطة، انايا حرفية، كل خطره واش تلقايني نخدم طبوقه تاع الحنة، نخدم السلل، نخدم les coffrets، نخدم هادوك الاخرين هادوك الكبار تاع les capitonnés، نخدم les plateaux miroir تاع يعني تاع الكيسان وهادوك تاع ال fiançailles، نخدم les accessoires تاع الشعر، نخدم السيكار. المهم وين ما لقيت حرفه تتمشى لي راني نخدم فيها، ورانا نسعاو في هذه الارض، وربي ان شاء الله يرزقنا. المهم البنات لهنايا في هذه اللي انا كنت قلت باللي دروك نعدله وكاع، انا ماشي غادي نعدل الحوش، قلت زعما انا غادي نديرها غير بالوريضات، هذا ما كان راني غادي نعدل الحوش. هاد الحوش déjà مسكين كان غير تراب، كي قربت نزيد راجل كل خطره نقول له نديروه يعني غير بين هذاك ال carrelage غير هذاك الرخيص، اي يقول لي صحة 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 صحة. قلت له نديروه غير بين هذاك عندنا ال dalle de sol هذاك المهرس، ايا ما بغاش يديره، ايا قلت له صحة المهم غير سيم لي، المهم غير سيم لي كنت راه في العيد الكبير. تعرفوا شايفين هذاك الدم وكاع. هي من تما تبقى هذيك الحالة دايرة. قلت لها صحة غير سيم لي. المهم بعد بنادم غير يطلق هذاك البيدو تاع الماء وكاش بالي حرش هيا وينقي حالته. لهنايا كانت خرجت هذيك السميشه، شرت هذوك الكوفيرتات، شرتهم في الساعة في الحق نشفوا. وبغيت ثاني نقول لاختي سهيلة ربي يحفظك وربي ينورك وربي يحفظ لك الوليدات، parce que راني لقيتها زعما في شحال من حاجة وكنت راه في الدعم تاعها تاع القنوات، كل خطره تقول لي حلي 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 وندعمك وما تبقايش غير انا صاي كي يجيني هذاك الخمول تاع القنوات صاي. كنت راه هكا من راني عندي قناة واحدة اخرى راني نخدم عليها تاع الاكسسوارات، نحط فيها نعلم فيها البنات وكاع. ايام ما لا نكره في الساعة نكره ونقول باللي الا تعروتينا تشدني وديك وما راش عندي الوقت وكاع، ايا نولي نكره وكاع، ايا نقول لها لا غير خطيني خليني الاخر. هي قالت لي حلي ولا ربي، كاين بزاف كانوا يسقسيو عليك في قناتي، حلي وولي ان شاء الله وتطلع لك القناة وكاع. هي في الحق مسكينه هي دير لي ال courage، وراني لاقيتها كما قال الاخر، هي انا نحكي لها همي وهي تحكي لي همها. وفي الحق تلاقينا غير في الفيسبوك في واحد ال groupe، وما شاء الله راه عندنا بالك 3 سنين هكا وشهوره ملي تعارفنا. ربي يحفظها ويحفظ لها وليداتها ويشافي لها ميمتها ويحفظها هي والزوج، وبعد عليها ولاد الحرام ولاد الحرام وعينين الحساد ان شاء الله يا ربي. هذا ما بغيت نقول لها. في الحق والله زعما ما نكذبش عليكم، انسانه طيبة وما شاء الله وغير نيه، والله غير نيه. هذاك بنادم اللي تلقاوه هكا يهضر وكاع والله تلقاوه غير نيه. شوفوا لهنا هذا هو التسياق تاع البارح كيفاش دايرة وكل شيء تغبر لي ولات الحالة. معليش جات هذيك النويوه غسلت عاود غسلت الحالة. هذا السمسم اللي كنت كومونديته، حميت حبه مسمنه تقوينا بها انا وراسي، درناها بحليبه. هذيك الماكلة تاع عمران ما بغاش ياكل لي، راني عاد بديت نوكله، ما وكلتاش على بكري، راه عندها 7 شهور يعني ما دخلتش ما وكلتاش على بكري، parce que خفت في رمضان، خفت نبدا له مسكين كل شيء في رمضان فيه الجريات وكاع، خفت مسكين نخليه هكاك ولا هي قلت حتى من رمضان ان شاء الله ونلهى له نيشان. اي خطره ياكل خطره ما ياكلش، المهم ياكل لي هذاك شوية راه غادي يستبن مسكين. انا المسمن نحمية هكا في الطاجين نقلبه باش فيه الساعة يحمالي، parce que هذاك تاع كي تقلبي الطاجين على ظهره ما يحماليش فيه الساعة، هذا فيه الساعة هكا يحمالي. وهذا هو البنات. تاني كانوا الاخوات قساوني قالوا لي وين تسكني في عين تموشنت وكاع. شوفوا عين تموشنت كاين بزاف بلايص، كاين بزاف بلايص، وكاين اللي متموشنت وما يعرفوش البلاصة اللي نسكن فيها انايا. كان انا نقول لهم والهاصه، والهاصه كاين الناس يعرفوا غير الزاوية، وكاين اللي كاع ما يعرفوش، والله لا كاين اللي كاع ما يعرفوش هاد البلايص. انا كنت نسكن في يعني في les environs تاع تلمسان، نعرف هكا les environs كيقولوا لي وكاع، بصح لهنا في تموشنت انا كي نخدم هكا هادو السيكان وهادو الصوالح les accessoires وكاع، كيقولوا لي وين تسكني نقول لهم وين نسكن، تقول لي ما نعرفش انا هاد البلاصة، وهما متموشت والله ما يعرفوا البلاصة. المهم البنات تاني كنت بديت sac واحد اخر، بنادم راه يخدم هكا les modèles باش يعرضهم للبيع، وربي يرزقنا ويرزقكم ان شاء الله. كما قلت لكم بلي هذا الموديل كنت خدمته وحليته، بقات لي هذيك دوك ان شاء الله نحلها. وهذا هو la vidéo تاع اليوم، دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم.